السلام عليكم. أهلا بيكم. أنا حامد زكي وأنت في قناة درافتنج تكنولوجي. هنا هتلاقوا شروحات هندسية بسيطة، أفكار عملية، نصايح تخلي شغلك أسهل وأسرع. لو لسه جديد معانا ياريت تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان توصلك حلقاتنا الجديدة أول بأول، وخليك معانا لآخر الكورس لأننا هنتعلم إزاي نستعين بالذكاء الاصطناعي ونسرع شغلنا أكتر. النهاردة هنتعلم أهم 5 أوامر محتاجينهم في الأوتوكاد، واللي لو اتعلمتهم تقدر ترسم تقريبا كل حاجة. أمر لاين، وده أول أمر معانا النهاردة. طبعا أمر لاين هو أساس أي رسمة في الأوتوكاد. هنبدأ نستعمل أمر لاين من خلال إن احنا نروح للريبون على قائمة هوم، ومن درو هنلاقي لاين نقدر نفعله بالطريقة ديت. أول ما هنفعل الأمر هنلاقي البرنامج بيطلب مننا ندخل أول نقطة اللي هي نقطة البداية، فهندخل نقطة ونبدأ نتحرك. طبعا احنا شايفين ان هو دلوقتي بيتحرك في خط رأسي تماما او خط افقي تماما. عشان نغير ده نقدر ندوس F8 فهنلاقيه بيتحرك معانا بحرية كاملة، او نرجع تاني برضو ب F8 ونتحرك رأسي تماما او افقي تماما. بعد كده بندخله البعد، فنقول مثلا البعد العرضي ده 4 متر اهو. ثم ممكن نكمل بالامر زي ما احنا من غير ما نخرج منه ونديله في الاتجاه ده 3 متر بالشكل ده. ثم ممكن نرجع تاني 4 متر في الاتجاه ده، ثم 3 متر في الاتجاه ده. عشان نخرج من الأمر ندوس انتر أو سبيس أو سكيب. كده عملنا شكل مستطيل بيمثل الغرفة اللي مقاسها 3 في 4. عشان نفعل الأمر مرة تانية ممكن ندوس سبيس، نبدأ ناخد نقطة. طبعا اتفقنا ان احنا نقدر نتحرك فري بالشكل ده. طبعا هو هيلقط هنا الزوايا 90 والصفر وال45 لو احنا مفعلين F10، اما لو احنا قافلين F10 هتبقى الحرية كاملة تماما. فعشان مثلا نرسم خطين مايلين بزوايا 45 نقدر نفعل F10 بالشكل ده ونرسم خط بالشكل ده. عشان نرسم خط تاني على امتداده نقدر نلقط البيس بوينت ديت ونتحرك كده، ونلقط البيس بوينت دي ونتحرك كده. لما يتقاطعوا مع بعض نقدر نرسم خط على زاوية 45 بحيث ان هو يبقى على نفس امتداد الخط ده ونفس امتداد الخط ده بالشكل ده. عشان نمسحهم نقدر نختارهم كلهم وندوس ديليت من الكيبورد. نقدر كمان نستخدم امر لاين من خلال ان احنا نكتب L على الكيبورد ونختار الامر. طبعا لو احنا عايزين نرسم خط من نص الخط ده لنص الخط المقابل، فاحنا نقدر نبتدي من البيس بوينت اللي بالشكل المثلث ده اللي هي بتعبر عن الميد بوينت زي ما هو واضح على الشاشة، ثم ننهي بالنقطة اللي زيها اللي بتعبر عن الميد بوينت برضو بالشكل ده. وبرضو عشان نمسحهم نقدر نختارهم كده ونقدر ندوس E سبيس أو انتر ونمسحهم. تاني أمر معانا النهاردة هو أمر أوفست. أمر أوفست بيستخدم عشان نعمل موازيات لخطوط موجودة بالفعل. نقدر نفعل أمر أوفست من الريبون من قائمة موديفاي من هنا، ده أمر أوفست. نقدر كمان نكتب اختصارا O انتر أو سبيس. بعد ما نفعل الأمر بنلاقي البرنامج بيطلب مننا المسافة اللي هيعمل عليها الخط الموازي ده أو الأوفست ده. فاحنا هنا على اعتبار إن احنا هنرسم سمك حائط مثلا 20 سنتي فاحنا هنقول له 0.2 وبعدين انتر. ثم هنختار الخط اللي احنا هنعمل له الاوفست بالشكل ده، وبعد كده نختار الاتجاه
سواء كان في الاتجاه ده او في الاتجاه العكسي. فمثلا هنفترض ان احنا هنعمله في الاتجاه ده، لازال الامر متفاعل معانا، فاحنا هناخد الحائط ده كمان نعمل سمكه، وهناخد الحائط ده كمان نعمل سمكه، وهناخد الحائط ده كمان ونعمل سمكه. نخرج من الامر بسبيس او انتر او سكيب. ممكن نمسحهم بان احنا نختارهم بالشكل ده وندوس ديليت. كمان نقدر نرسم مستطيل مرة واحدة بالابعاد اللي احنا قررناها عن طريق ان احنا نروح برضو للريبون، وهنلاقي في المنيو بتاع درو ريكتانجل، اختصارا ار اي سي انتر او سبيس. هناخد الفيرست بوينت بالشكل ده. هو بيدينا زي ما انت شايف انك تتحرك بابعاد حسب الرسم، لكن انت تقدر تديله ابعاد محدده بانك تدوس دي انتر، وتديله البعد الافقي في الاول اللي هو 4 انتر، ثم البعد الرأسي 3 انتر، فهتلاقيه رسمه بالشكل ده. في الحالة دي لو فعلنا امر اوفست او انتر وادينا له مسافة 0.2 واخترنا، هيختار الاليمنت كله مرة واحدة ويعمل له اوفست كله مرة واحدة بالشكل ده. نقدر نمسح الخطوط دي ريس انتر. الامر اللي بعد كده معانا النهارده هو امر تريم، وامر تريم بيستخدم عشان نعمل فتحات في الخطوط المرسومه. ممكن نستخدمه مثلا في ان احنا نرسم فتحات الباب والشباك مثلا في الشكل اللي قدامنا ده. عشان نعمل كده هنحتاج لخطوط عمل، فمثلا نقدر نعمل لاين هنا من نص الخط ده، ونقدر نعمل لاين تاني هنا من نص الخط ده، ولاين تاني هنا من نص الخط ده. ممكن بعد كده نعمل اوفست او انتر ونديله المسافة اللي احنا عايزين نتحرك عليها. فلو خدنا مثلا نص عرض الباب، لو الباب متر يبقى 50 سنتي 0.5 انتر. هناخد اوفست في الاتجاه ده مرة، وهناخد اوفست في الاتجاه ده مرة. عشان نعمل الشباك، لو افترضنا ان الشباك عرضه متر 20، فهنعمل اوفست لنص المسافة 60 سنتي 0.6 انتر. هنختار الخط ده ونديله اوفست في الاتجاه ده واوفست في الاتجاه التاني. كمان نقدر نختار الخط ده ونديله اوفست في الاتجاه ده واوفست في الاتجاه ده. تمام، طبعا مش هنغير المسافة بتاعة الاوفست. نخرج من الامر بسكيب. نقدر بقى نمسح خطوط العمل دي دلوقتي، مش محتاجينها، ديليت. امر تريم، امر تريم نروح للريبون لموديفاي، هنلاقي هنا شكل المقص وامر تريم بالشكل ده، اختصارا تي ار انتر. بعد كده هيبدأ يقول لي اختار الحدود اللي انت هتعمل الترم جواها او هتقص من جواها. فانا مثلا لو اخترت دول كده، ودول كده بالشكل ده، ودول كده بالشكل ده، كمان اقدر اختار دول بالشكل ده، واقدر اختار دول بالشكل ده، واقدر اختار دول بالشكل ده. كده ابقى عملت الفتحات اللي انا هحط فيها الابواب وهحط فيها الشبابيك. الامر اللي معانا بعد كده هو امر اكستند، وامر اكستند واضح من اسمه ان هو بيستخدم في مد الخطوط اللي كان سبق واتقطعت لامتداد معين. امر اكستند عشان نفعله هو في الاوتوكاد امر اكستند مدمج ضمن امر تريم، فهنروح للريبون عند موديفاي، وفي منيو موديفاي هنلاقي تريم شكل مقص وجنبه سهم صغير. السهم الصغير ده لو دوسنا عليه هنلاقي اكستند موجود تحت، ادي امر اكستند. لو دوسنا عليه كده هيتفعل الامر. كمان نقدر نجيبه باختصار اي اكس انتر. بعد كده نبدأ نختار الخط المقطوع اللي عايزين نمده، وهو هيمده بالطبيعة لأقرب مكان مقفول. يعني لو اخترت ده كده هيمده، ولو اخترت ده كده هيمده.
كمان واحنا مفعلين امر extend او حتى كمان مفعلين امر trim، نقدر نعلق ايدنا على شيفت، ولما تعلق ايدك على شيفت هيعكس الامر. احنا معانا دلوقتي extend وانا علقت ايدي على شيفت، هدوس كده هيبدأ يقطع ويقص كأنه ترم بالشكل ده. نخرج من الامر بسكيب. نفس الوضع في ترم، يعني لو انا خدت امر ترم تي ار انتر، لو علقت ايدي على شيفت وبدأت اختار خط، بدل ما هيقطعه هيمده بالشكل ده. لو عايز ارجع في اللي انا عملته اقدر اختار اندو من المنيو فوق هنا خالص، او ادوس كنترول زد. دلوقتي بعد ما رسمنا الباب والشباك معانا امر كوبي، وامر كوبي نقدر نفعله برضو ان احنا نروح للريبون من قائمة موديفاي، هنلاقي كوبي اهو في المكان ده. نقدر نفعله من هنا ان احنا ندوس عليه كليك. بعد ما نفعله هنلاقي البرنامج بيطلب مننا ان احنا نختار الاوبجكت اللي هيتعمل له كوبي، فانا مثلا هختار الاوبجكت ده وده، ثم اديله انتر او رايت كليك بالشكل ده. هيقول لي اختار البيس بوينت اللي انت هتنقل منه، فانا ممكن اختار الكورنر ده كبيس بوينت، ثم اتوجه للمكان اللي انا هحط فيه، وده السكند بيس بوينت، فانا مثلا هختار الكورنر ده. وبكده ابقى عملت شباك تاني وما اضطريتش ان انا ارسمه من الاول، انا اخدته كوبي. كمان نقدر نختار الشكل ده بالكامل، ونقدر نختار امر كوبي ونفعله بان احنا ندوس اختصارا سي او انتر. نبدأ نختار بيس بوينت اولانية ونختار بيس بوينت تانية ونحطه هنا. لو خدنا بالنا احنا لسه معانا الاليمنت، نقدر نتحرك بيه ونروح في نقطة تانية هنا وفي نقطة تالتة هنا. طبعا هنمسح العناصر اللي احنا مش محتاجينها باننا نختارها ديليت بالشكل ده. دلوقتي هنرسم الشكل البسيط ده باستخدام مجموعة الأوامر كلها مرة واحدة. فهنبتدي مثلا بلاين ال انتر، هناخد أول بيس بوينت كده، هنمشي مثلا 4 متر 40 انتر، ثم 3 متر 40 انتر، ثم 4 متر 40 انتر، ثم 3 متر 40 انتر. نخرج من الأمر سبيس، نستخدم بعد كده offset او انتر، نديله المسافة 0.2 انتر. نختار مثلا الحائط ده نعمل له offset في الاتجاه الداخلي، الحائط ده offset في الاتجاه الداخلي، الحائط ده، ثم الحائط ده. بعد كده ممكن نستخدم امر trim tr انتر، ونروح نقطع الخطوط اللي احنا مش محتاجينها دي، نختارها بالشكل ده، بالشكل ده نقطعهم انتر. ممكن نعمل خطوط العمل اللي هنفتح بيها للابواب والشبابيك بامر لاين بالشكل ده. من الميد بوينت هنا نعمل خط، من الميد بوينت هنا نعمل خط. ممكن نحط بقى عرض الباب وعرض الشباك اوفست للباب مثلا 50 سنتي انتر، وللشباك 60 سنتي انتر. ممكن نمسح الخطوط اللي احنا مش محتاجينها erase انتر. ممكن نستخدم امر تريم تي ار انتر بالشكل ده كده. ممكن نستخدم امر كوبي سي او انتر بان احنا ناخد خطوط العمل دي وننقلها هناك البيس بوينت perpendicular بالشكل ده، ثم تريم تي ار انتر.
ونختار ده ونختار ده. ممكن ناخد كوبي من الباب ده، سي او انتر، ونجيبه عندنا هنا بالشكل ده. ممكن ناخد الشباك ده، كوبي انتر من البيس بوينت ده لده، وكمان لده. وبكده نبقى استخدمنا الخمس أوامر كلهم مع بعض: لاين، اوفست، تريم، كوبي. أتمنى تكونوا استفدتوا معانا من شرح الأوامر الخمسة الأهم اللي محتاجينهم في الأوتوكاد. جربوا الخطوات اللي احنا عملناها بنفسكم، وشاركوا النتيجة في التعليقات، واقترحوا كمان علينا موضوع الحلقات الجاية. بكده تكون انتهت حلقتنا النهاردة. لو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والاشتراك في القناة لو لسه ما اشتركتش. كمل معانا باقي الفيديوهات عشان تطور مهاراتك. في نهاية الكورس هتتعرف على طرق استخدام الذكاء الاصطناعي في شغلك.